نوفل ميل في بحر الكامل أوزان متفاعل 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 مطور أسير في مناطق كيرلا أحساننا عن أهلها المقتلع دفن البرى بسرى وكانوا ناعمين وبكاؤهم لم يرفعوا إلا الأنين قتلت مئات بانهيار أراضيهم فكأنهم خسفوا تماما صاعقين سمعوا صراخ شق من فوق الجبال خلقوا سريعا تحت زهر في المدين نشدوا عيال ليلة كانوا معا لكنهم ظلوا صباحا آعبين جلبت بيول بالتراب مثقلا سقطت سقوف فوق رأس ساجدين هربت بيوت والشوارع والقرى ومواعظ ومواطنوها معركين قطعت أياد مزقوا أجسامهم يخبرون بين الجذور مقطعين حفرت مقابر في بيوت دمرات دفنوا بدار بالقلاع مبتلين بالتعاون الأخيار في بلد جليل خلعوا سريعا من أماكن سالمين صعبت نشاطات النجاة مشقة إنقاذهم بفداء نفس المقبلين سنن الإله وأنذرت في يهوة ببلاعه سرنا جميعا ساكنين ظهر الفساد في البلاد كثيرة وقال بحر البر أياد المجرمين نقبات دفر القد واجه قومنا كنا بوحدات الفساقة آلبين نزل البلاء من الإله قادرين
شكرا لكم. السلام